السلام عليكم خاوتنا في الله، ان شاء الله تكونوا بخير. مانيش عارف لا نتوما كيفي ولا لا، ولكن انا بكري في رمضان كي نكون هكا week-end ولا مريح في النقيله، نجيب مقانن قدامي، نجيب المقانن ونخليهم يغنيو، والنعاس بقى يقبضني. على بالك النعاس النعاس ما شاء الله. انا هذا هو ال plaisir تاعي خاوتي، ال plaisir تاعي هذا هو، نجيب الطيور تاعي امامي هكذا في النقيله ان شاء الله، ايا نخليهم يغنيو. ما شاء الله، تبارك الله تبارك الله، الحمد لله اللي ربي جعلنا نحبوا هذه الهوايه، الحمد لله. حبيت ن partager معكم هاد الدقائق من ال plaisir. ان شاء الله ربي يحفظكم خاوتي، وربي يتقبل منكم الصيام والقيام، وما تنساوناش بالدعاء، وثاني ما تنساوش اخونا سامي محيوز بالدعاء، ما تنساوش خونا ثاني رامي ان شاء الله بالدعاء، ربي يشفيهم كامل. بارك الله فيكم، صحة فطوركم، السلام عليكم.